سيدة نساء العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا مغيث الشيب والغبار في يوم الجزاء. السلام عليك يا شمس الشموس. السلام عليك يا أيها المدفون برزتون. السلام عليك وعلى آبائك السبعة وأبنائك الأربعة ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان الأمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا مظهر النار. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسأل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى بسم محمد. الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى الله أكبر. يا رسول الله زندہ باد زندہ باد. اللهم صل على محمد. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر مولا صاحب.